بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم يا شباب، أخباركم إيه؟ أهلا بيكم في فيديو جديد ومحاضرة جديدة من محاضرات كورس المايكروسوفت أجر أدمنستريتور إكزام AZ 104. اتكلمنا مع بعض في التراكات اللي فاتت في حاجات كثيرة جدا، واحنا النهارده هنبدأ نخش في الجزئية الخاصة بالأجر كومبيوت ريسورسز. اتكلمنا على ال prerequisites for Azure Administrator وخلصنا ال governance in Azure ال identities، واتكلمنا على مايكروسوفت انترا اي دي، اتكلمنا على مايكروسوفت ستورج وخلصنا كل الحاجات الخاصه بالستورج. وهنبدا النهارده في الليرنينج باث الخاص ب deploy and manage Azure compute resources. قبل اي حاجه ما تنسوناش من الدعم ومن اللايك ومن الشير والدال على الخير كفاعله، وما تنسوناش من الدعاء. دعوه صالحه بظهر الغيب كفايه. والناس اللي بتسال كمان على الكورسات الاونلاين المدفوعه، تقدر تتواصل معايا مباشره لو انت عايز تحجز اي حاجه من الكورسات اللايف. في رقم الواتساب موجود قدامكم على الشاشه، وهتلاقوه موجود في كل وسائل التواصل بتاعتي. تقدر تبعت لي في اي وقت وانا تحت امركم في اي شيء. يلا بينا نبدا السيشن بتاعتنا النهارده. واول حاجه deploy and manage الاجر كومبيوت ريسورسز. لما نتكلم على الاجر كومبيوت ريسورسز ده معناها ريسورسز خاصه بالبروسيسور والرام، واشهر مثالين هما الاجر فيرتشوال ماشين والاب سيرفيس. الاجر فيرتشوال ماشين ومايكروسوفت اجر اب سيرفيس. طبعا الجزئيه الاولانيه هنتكلم فيها على configuring الاجر فيرتشوال ماشين، وكلمنا على الاجر فيرتشوال ماشين وقلنا ان دي مثال واضح وصريح للانفراستراكشر از سيرفيس اللي هي الاي اس. فهنا بيقول لك، هنا اول حاجه بيقول لك ريفيو كلاود ريسبونسابيلتيز، ان الريسبونسابيلتي الخاصه بالاي اس زي ما انتم شايفين قدامكم كده بتبدا من اول الاوبريتنج سيستم، والسي اس بي او الكلاود سيرفيس بروفايدر هو مسؤول عن الفيزيكال داتا سنتر والفيزيكال نتورك والفيزيكال هوست. فبدايه من اول اليوزر نيم والباسورد، حضرتك انت اللي مسؤول وانت اللي متاح ليك كل الصلاحيات، وانت اي مشكله هتحصل انت اللي مسؤول عنك ان انت تحلها بدايه من اليوزر نيم والباسورد بتاعه الاوبريتنج سيستم، وهي دي الفيرتشوال ماشين. طبعا ان انت ممكن تعمل الفيرتشوال ماشين دي لما تيجي تحط الانفراستراكشر از سيرفيس، ان انت التستنج اند ديفلوبمنت انفايرمنت، ممكن تعمل ويب سايت هوستنج زي ما هنعمل في الامثله اللي جايه ان شاء الله. ممكن تعمل الستورج بتاعتك، تباك اب الستورج والباك اب والريكفري فيرتشوال ماشين. الهاي بيرفورمانس كومبيوتنج اللي هي الاتش بي سي للسوبر كمبيوترز، ممكن تعمل سوبر كمبيوترز وتشتغل مع بعض. ممكن تعمل كونسيدرنج الاكستندد للداتا سنتر بتاعتك عن طريق، هنتكلم ان شاء الله قدام في النتوركينج والفيرتشوال نتورك، ازاي نعمل بوينت تو سايت وسي بي ان سايت تو سايت. بعد كده البلان فيرتشوال ماشين، لازم تبدا تشوف الفيرتشوال ماشين بتاعتك النتورك كونفيجريشن بتاعتك ايه، لان هو في الفيرتشوال ماشين زي ما هنشوف لما نيجي للجزئيه بتاعه اللاب العملي، انت بتقدر تعمل فيرتشوال ماشين فيه وتبدا تكريت ليها نتورك. ففي النتورك دي بيدي شقين، شق برايفت وشق بابليك. الشق البرايفت بنعمل فيرتشوال برايفت نتورك. فيرتشوال نتورك داخليه بتاخد برايفت اي بي ادرس، ونقدر نكونكت الناس عن طريق الفيرتشوال نتورك، وهنتكلم عليه في الجزء الخاص بالنتوركينج. كمان انت بتبدا تحط الفيرتشوال ماشين نيم. الفيرتشوال ماشين بتاعتك يفضل ان انت تحط الغرض بتاعها، يعني ديف من ديفلوبمنت، برود من برودكشن، كيو اي او تيست من الناس بتوع التستنج. ممكن تحط كمان فيها اللوكيشن بتاعها، لو انت مثلا في يو اس ويست او ايست وي اس، او مثلا ايست يوروب دبليو اي، نورث يوروب دبليو اي. الانستنس بتاعتك انت ممكن تحط دي انستنس نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3. ممكن لو انت عاملها برودكشن سيرفيس ممكن تحط النوع البرودكشن اوتلوك، سيكوال سيرفر، اوراكل، ماي اس كيو ال، اجر دي. ممكن كمان تحط الرول بتاعت الدي ام اي. الفيرتشوال ماشين لوكيشن، اتكلمنا على اللوكيشن ان احنا بنحط الفيرتشوال ماشين دي موجوده جوه ريجون. وقلنا قبل كده ان الريجن دي عباره عن مجموعه، جزء خاص فيه جوه داخل الكره الارضيه بيحتوي على at least one data center، ممكن multiple 2 او 3 او اكثر من الداتا سنترز اللي هي الافيلابيلتي زون، وهنجي لها قدام برضه الجزئيه الخاصه بالافيلابيلتي زون والافيلابيلتي سيت.
فالريجن زي مثلا ويست يوروب دي في نيذرلاندز، في هولندا في 3 داتا سنتر، دوحه في قطر فيها برضه 3 داتا سنتر، عشان كده فيها افيلابيلتي زون. فانت بتكونسيدر الفيرتشوال ماشين لوكيشن، وبناء على اللوكيشن ده بيتحدد حاجات كتير جدا من ضمنها الكوست بتاعت الفيرتشوال ماشين. زي ما هنيجي نتكلم في الجزئيه بتاعه الكوست، لما تيجي تحدد الكوست اللي بتاع الفيرتشوال ماشين ممكن تلاقي مثلا الايست يو اس ارخص بكثير من الايست يو اس او الايست يوروب، او الجزئيه الخاصه مثلا في السويد، او في الجزئيه في مثلا في اماكن فيها الضرايب عاليه جدا زي النرويج مثلا او السويد، فتلاقي الفيرتشوال ماشين عاليه. ممكن تلاقي في الهند ارخص مثلا من هولندا، وهكذا بناء على الفاكتوريز اللي بتتحكم فيها. بعد كده الفيرتشوال ماشين سايز، وهنا الفيرتشوال ماشين سايز دي كده، لو اللينك ده طبعا اللينكات دي هسيبها لكم في الديسكربشن. لو جينا رحنا على الفيرتشوال ماشين سايز، الفيرتشوال ماشين سايز دي اللي هي الكمبيوتر ريسورسز بتاعتك، ان انت محتاج قد ايه رام وقد ايه بروسيسور والار بي ام الانبوت اوتبوتس بتاعت الاوبريتنج سيستم ديسك، وهكذا. كل الكلام ده في السايز بتاع الفيرتشوال ماشين. الفيرتشوال ماشين سايزنج في حاجات كتيره جدا للفيرتشوال ماشين سايزنج. في عندك الجنرال بيربوس اللي هي البي والدي سيريز. لما نقول بي سيريز دي خاصه بالجنرال بيربوس، الحاجات العاديه. في هنا الكمبيوت اوبتمايزد اللي فيها البروسيسور اعلى من الرام اللي هي الاف سيريز. الميموري اوبتمايزد اللي فيها الرام دايما بتبقى اكتر من البروسيسور اللي هي الاي سيريز دي خاصه بيه، والام سيريز. الستورج اوبتمايزد الهاي ديسك ثروبوت، الانبوت اوتبوتس عالي جدا، بيستخدم في البيج داتا والسيكوال والنو سيكوال والجزئيات بتاعت الداتا بيز والداتا وير هاوس اللي هي ال سيريز. الجي يو اللي هي الجي بي يو اللي هي الجزئيات الخاصه بالجرافيكال، يعني انت ممكن تحط فيرتشوال فيجا كارد، يعني فيجا كارد يوصل تقدر تحط لحد 12 فيجا كارد، وبيوصل لحد 12 24 جيجا الفيجا كارد. فالان سيريز دي دايما مشهوره بالجي يو اي. الجي بي يو اللي هي الجرافيكال، الجزئيات الخاصه بالجرافيكال والريندرنج، الحاجات اللي بتستخدم كارت الفيجا في الريندرنج اللي هي الهيفي جرافيك ريندرنج. كمان الهاي بيرفورمانس كومبيوت اللي هي الاتش بي سي اللي هي الهاي بيرفورمانس كومبيوتنج الاتش سيريز. فبناء على البرفورمانس بتاعك والداتا بتاعتك والجزئيه اللي انت عايز تعمل بيها الفيرتشوال ماشين بتاعتك، فبناء عليه هتبدا تحدد السايز بتاعك، ونقدر نعمل تشينج للسايز للفيرتشوال ماشين. مجرد ما الفيرتشوال ماشين بس كده تبدا تشتغل، تقدر تقول له انا عايز اغير الفيرتشوال ماشين سايز، فالفيرتشوال ماشين سايز بتاعك بيتغير. ماشين بتعمل ريستارت، سواء ان انت تعمل اب السكيل بتاعك او تعمل داون للسكيل عن طريق الفيرتشوال ماشين سايز. بعد كده برضو الاذر ستورج والمانجد ديسكس، جزئيه مهمه جدا، الجزئيه بتاعت الاستورج بتاعت الفيرتشوال ماشين ديسك. المانج ديسك اللي هي الفيرتشوال ماشين ديسك الهاي ديورابل اند افيلابل 12 تقريبا لاينز او 9 لاينز. السمبل اند سكيل في ام ديبلويمنت، طبعا انت تقدر تزود الديسك والماشين شغاله، يعني تقدر تزود داتا ديسك والماشين شغاله، لكن الديسك بتاع الماشين اللي هو الاوبريتنج سيستم ديسك انت ما تقدرش تزوده والماشين شغاله. لازم تكون عامل جزئيه خاصه لازم تعمل ستوب، ودي الوكيتد للفيرتشوال ماشين عشان تقدر تتشينج الاوبريتنج سيستم ديسك سايز. يعني انت تقدر تتشينج الاوبريتنج سيستم ديسك سايز، وهنتكلم عليها في الجزئيه الخاصه بالستورج اللي في للفيرتشوال ماشين ديسكس. كمان الهاي افيلابيلتي، الافيلابيلتي سيتس بتاعتك والافيلابيلتي زون والاجر باك اب اند سبورت والديسك، فانت بتاخد باك اب على الديسك. كمان السكيورتي والبرايفت لينكس والانكربشن، تقدر تنكربت الديسك بتاعك بانكربشن كي او عن طريق الام ام كي اللي هي مايكروسوفت مانجد كي، ان انت تقدر تنكربت. دايما الماشين عندنا في اي ديسك بتتعمل بتلاقي ديسك خاص بالاوبريتنج سيستم اللي هو السي، ودي درايف اللي هو خاص بال تمب ستورج. التمب ستورج دي بتحط عليها داتا مؤقته، واحيانا كتير جدا بعد فتره بتلاقي الديسك ده اتشال او فضي خالص لو انت بتعمل ري ديبلوي او ري ابلاي للفيرتشوال ماشين. فمن الحاجات اللي بتحصل ان الديسك بيتعمل له فقد للداتا اللي موجوده في التمب ستورج دي. اي داتا ديسك هيبدا من اول اللي هو الايه، مثلا الاس ده مثلا انت عايز تضيفه، فيضيف لك الداتا ديسك بتاعك وتبدا تشتغل عليه. طيب الداتا ديسك انت تقدر تضيفه زي ما قلنا سكازي، او تقدر تضيف اس اس تي او اي حاجه. الاو اس ديسك ده اللي بيبقى على حسب انت عايز تعمله ايه، ام بي ار او جي بي تي اللي هو جي او اي دي بارتيشن تيبل. انت تقدر تخليه ام بي ار، وتقدر بعد كده ريكواير اديشنال سبيس انت ممكن تكونفرته للجي او اي دي اللي هو الجي بي تي، يعني هو بيتكري باي ديفولت في ام بي ار، وتقدر بعد كده تحوله لجي بي تي. زي ما قلنا التمب ديسك ده
بتحط بس عليه داتا مؤقته، ولكن هو في المينتنس والكلام ده ممكن يطير الداتا دي. تقدر تاخد من المانج ديسك سناب شوت، وهنشوفه في لاب لوحده خالص ان انت تقدر تعمل فيرتشوال ماشين جديده من ديسك قديم، تاخد سناب شوت وتعمل ايمج وتقوم بيها السناب شوت بتاعتك. طبعا اللينكات دي هسيبها لكم موجوده في الديسكربشن بتاعك عشان تبدا لو انت حابب ان انت تتعمق اكتر في الفيرتشوال ماشين ديسكس. طبعا عندنا الديسك تايبس بتاعت اللي هي الالترا ديسك والبريميوم ديسك والستاندرد والستاندرد اتش دي دي. المقارنه دي مهمه جدا. الديسك تايب اللي عندك هنا الاس اس دي، الالترا ديسك اس اس دي، اقلهم خالص اللي هو الاتش دي دي. الماكسيمم ديسك سايز 32 جيجا. الستاندرد اس اس دي برضه الماكسيمم ديسك سايز 32، كلهم الماكسيمم 32، ولكن هنا الماكسيمم 750، البريميوم 900. الثلاثه دول هو اللي ينفع ينزل عليهم اوبريتنج سيستم، اللي هم البريميوم اس اس دي والستاندرد اتش دي دي ينفع ينزل عليهم اوبريتنج سيستم. لكن البريميوم اس اس دي فيرجن 2 والالترا ديسك بيستخدم فقط للداتا ديسك. الداتا ديسك دول البريميوم ده الماكسيمم ثروبوت بتاعه عالي جدا، 65,000 يعني 65 تيرا بايت، يعني يعني رقم هلامي 65,536 جيجا. ده لو انت عايز تعمل بقى الترا ديسك، ده برضه بيبقى اس اس دي. لو انت عايز الاس اس دي مساحته عاليه جدا فهتختاره بريميوم اس اس دي فيرجن 2 او الترا ديسك اس اس دي. طبعا الالترا الانبوت اوتبوتس والثروبوت بتاعه عالي جدا وسريع جدا، ولكن ده بناء على الماشين بتاعتك انت محتاج ايه. يعني انت لو داتابيز حجمها عالي وبتستخدم زي الساب او الساب هانا مثلا، او انت بتستخدم مثلا اوراكل اي بزنس سويت، اوراكل داتابيز، فالكلام ده بيحتاج انبوت اوتبوتس عالي، فانت بتروح رايح مع البريميوم او الالترا ديسك. طيب نرجع تاني للجزئيه بتاعتنا للبلاننج للفيرتشوال ماشين. بناء على بعد كده تبدا تختار الاوبريتنج سيستم بتاعك. انت تقدر تنزل اوبريتنج سيستم من الحاجات اللي موجوده في الماركت بليس، او تقدر ان انت تعمل ابلود ليور اون ايمج، فيبدا تعمل الانستولينج بتاعك من خلال الابلودنج ايمج اللي انت تبدا تعمل عليها انستول. وتقدر تكريت ويندوز سيرفر، ويندوز 10، ويندوز 11، تروح على لينكس، ريد هات، اي اوبريتنج سيستم انت محتاج تعمل له انستول على الاجر. وايفن ان هو مش موجوده في الماركت بليس تقدر تابلود يور اون ايمجز، تبدا تعمل منها الانستوليشن. كده احنا خلصنا السيشن بتاعتنا النهارده. استنونا في المحاضرات القادمه باذن الله، هنكمل مع بعض الكورس للاخر ان شاء الله باذن الله. ولا تنسونا من صالح دعائكم. توفيق للجميع باذن الله، دعوه صالحه بظهر الغيب. ربنا يوفقكم جميعا يا شباب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.